في العادة كثير من الناس هذا وقت دفع زكاته، مع أنه نصح واحد المفهوم خطأ، وإن كان تقديري تقريبا ما عندوش معنى، لأنه اللي بدا يزكي في محرم وعاشوراء لازم يكمل في عاشوراء، ما راحش نبدلوا احنا التوقيت. ولكن لازم تفهم باللي عاشوراء لأنها العاشر من محرم مش العشور. كان يقول لك لازم تزكي غير في محرم، ولكن ما دام بديت تزكي في محرم في عاشوراء كمل في عاشوراء، هذا هو وقت زكاتك. لكن باش نفهمك بارك باللي اللي ماله بلغ النصاب في رمضان يزكي في رمضان، واللي بلغ النصاب في شوال، شوال الجاي يزكي فيه، وشوال ورمضان وذو الحجة، مش مارس وافريل وتموز ويوليو ويونيو، هذه اشهر، لانه السنة الشمسية فيها 365 يوم، السنة القمريه الشرعية 355 يوم، عندك فرق تاع 10 ايام، تكون عندك 10 سنوات صافي عندك 100 يوم ما تزكاوش. اذا انت هذا لابد ان يكون الحساب يا اخي ويا اختي بالحساب القمري الهجري الشرعي.